اخوان، مازال حاير واش تخدم بال Flux Pro واخا هو payé؟ اليوم جبت لك الحل وجبت لك واحد استراتيجي وواحد site web كيعطيك ال Flux Pro for free، وعندك 20 مرة تقدر تخدم به في النهار. ما تنساش subscribe و comment، ومعكم الياس في POD by بيزارت، ويا نطحنوا الدولار. ال site web ديال هذا النهار هذا واللي هو سميتو Glyph.application، وهذا ال site web هذا فيه بزاف ديال les modèles اللي كيعاونكم في ال design ديالكم، وكيعطيكم واحد ال designات اللي pro واللي صالحين لكم في Merch by Amazon، وكل نهار كيعطيكم واحد 20 مرة تقدروا انكم تقادوا ال designات ديالكم. فايت خدمت به وبقاو ليا ال daily rate ديالي، بقاو ليا فيه 8 ديال المرات اللي نقدر دابا نخدم به في 24 ساعه. فيه بزاف ديال الحوايج هنايا، فيه بزاف ديال les modèles، الناس كيخدموا به. داير هو بحال تقريبا بحال Ideogram، و qualité ديالو واعرة بزاف، والخدمة ديالو مزيانه من ناحية t-shirt designing. و الا عطيتيه prompt احترافي واللي متقون مزيان كما الطريقة كنشرح لكم، انه Leonardo.ai غادي يعطيكم ال prompt، وهذيك ال prompt كتعدلوا عليها كما بغيتو، تقدروا تنقصوا ولا تزيدوا شي حوايج اللي بغيتو خفاف، وتحطوا ال prompt ديالكم في Glyph.application ولا Ideogram ولا ليوناردو ولا Copilot. هاد ربعه ديال les sites web هادو فايت دويت عليهم في les vidéos السابقه، تقدروا دوزوا لهم وتفرجوا فيهم وتستافدوا اكثر، ويكون عندكم بزاف ديال styles، حيت كل AI وال style ديالو في الخدمه، كل واحد والطريقة ديالو كيفاش كيفهم ديك ال prompt. وبطبيعة الحال لقيت باللي Flux Pro V11 الطريقة ديالو في الخدمة ديالو زوينة بزاف وكينفعني في ال t-shirt designing ديالي. الا خدمتي بزاف ديال ال AIs كتعطي بزاف ديال styles، كتولي عندك بزاف ديال الاختيارات، تقدر تختار احسن واحد فيهم، حيت كل AI وكيفاش كيفهم ال prompt. وبطبيعة الحال كيعطيكم واحد ال designات اللي واعرين، وهادشي كامل دوينا عليه في les vidéos السابقين. وهاد ال site web هذا غادي تلقاوه في ال description لتحت باش تسهل عليكم باش انكم توصلوا ليه وتخدموا به وطحنوا ليا الدولار. اول حاجة كنمشيو كنديرو build، من بعد كيعطينا هاد الاختيارات هنايا، كنكليكيو على هاد البلاصة هادي وكنمشيو ل image generator، وهنايا كنحطو ال prompt ديالنا، وهنايا كنختارو شنو الموديل اللي غادي نخدمو به، حيت فيه بزاف ديال ال models. وبطبيعة الحال هو هذا ال Flux Pro ديالنا اللي غادي نخدمو به ال design ديال اليوم، وغادي نخدمو Flux Pro V11. غنكليكيو عليه وهنايا غادي نديرو prompt ال image، ومن بعد غادي نكليكيو على run this glyph، وغادي يعطينا ال design ديالنا. وهنايا غادي نديرو خلاص square HD، نتوما تقدروا تختاروا اي size اللي مناسبكم، وغادي نختاروا هذا ال design هذا. غادي نديرو هاد ال image هذا، نديرو لها screenshot، ومن بعد غادي نديوها Leonardo.ai، يعطينا ال prompt ديالنا، وهذيك ال prompt غادي نحطوها ال Glyph، وغادي يعطينا ال design ديالنا ان شاء الله. نسكرينيو ال design ديالنا. من بعد ما اورجسترينا l'image ديالنا، ملي سكرينيناها، غادي نجيو نكليكيو على هاد النجيمات هادو، وغادي نكليكيو على describe with AI. وهذا الشيء راه فايت دويت عليه في les vidéos السابقين، تقدروا ترجعوا لهم وتفرجوا فيهم. من بعد غادي نكليكيو على upload an image، وفي التالي غادي نسيليكتيو ال design ديالنا، وغادي يعطينا ال prompt ان شاء الله. من بعد ما سلكتينا ال design ديالنا، وهو هذا prompt عطاه لينا، غادي نقراو وغادي نشوفوا واش كاين شي حوايج اللي غادي نقصو، شي حوايج غادي نزيدوهم. انا بطبيعة الحال اي حاجة فيها texte كنعجبني نخدمها manuellement باش نختار ال font ديالي كما بغيت، و نحط ال font ديالي كما بغيت وفي اي بلاصة بغيت في ال design. يعني غادي نجيو اي حاجة فيها ال texte هنايا غادي نحيدوها، وهذاك ال texte غادي نزيدو في ال Illustrator ديالي باش يطلع design احترافي، حيت ال AI اغلب مرات كنستخدمو غير في الجرافيك، اما ال texte بعد الخطرات ما ال AI شي شوية ناقص بالنسبة لل texte. داكشي باش انه كنلقى من الافضل انني نخدمو في ال Illustrator manuellement. غادي نجيو هنايا غادي نحيدو هاد ال texte هذا اللي كاين هنايا، red هذا نتاع ال background نردوها white، وها هو هذا prompt ديالنا، نديرو لها copy وغادي نديوها ال Glyph وغادي. نكوليوها هنايا في هاد الخانة هادي، في هاد ال box. من بعد غادي نكليكيو على run this glyph، ونتمنى انه يعطينا شي design زوين بزاف واللي يكون attractif للعين. design ما بيش مزيان، قريب لداكشي اللي بغينا. غادي نشوفو واش كاين شي حاجة اللي غادي نقدروا نزيدوها هنايا. غادي نردو مثلا نديرو هنايا، نديرو cartoonish باش يعطينا ب style cartoon. غادي نحيدو هاد image هادي، غادي نخليو هاديك تاع digital cartoonish illustration، وغادي نكليكيو على run this glyph. قبيلات كانت 8، دابا راه 6، حيت كل مرة كديرو كيمشي لك. هذا design زوين و attractif، واللي غادي نديرو enregistrer، نكليكيو عليه بال droit وغادي نديرو enregistrer image sous، وغادي نحطوه في ال dossier ديالنا. ومن بعد غادي نحطوه في vectorizer وغادي تفيكتوريزا، ومن بعد غادي نديو ال Illustrator ديالنا وغادي نخدمو عليه. غادي نداونلوديه. من بعد ما فتحنا PS ديالنا file ال Illustrator، كما كنديرو ديما كنديرو واحد ال shape، نجيو كنبدلو les couleurs ديالو، كنردوه transparent. من بعد كنكليكيو على Y، سيليكت لنا هاد ال tool هادي اللي كنسيليكتيو بها اي couleur شبيه. من بعد غادي نسيليكتيو هنايا. من بعد غادي تلقاو هنايا ولا عندنا واحد selection نتاع واحد الحوايج كيكونوا زايدين عندنا في داك ال design، حيت كيتفيكتوريزا. وملي كنحيدو ال background وكنقيو ال design ديالنا، كيبقاو واحد الحوايج صعيب انك تحيدهم، وإلا كنتي درتي background كحلة ولا تيشيرت كحل كيبان داكشي معيوب. وباش يبان لكم مزيان، ها هو هذا اللي يبان لكم هنايا علاش كندوي، هو هذا التخربيق هذا كنسميه الوسخ نتاع ال vectorizer، و كيتحيد بهاد الطريقة هادي اللي دغيا. ومن بعد حنا كنحيدوها، غير كنسيليكتيو وكنديرو delete ولا backspace. من بعد كنجيو نحيدو هاد ال background اللي en groupe مع ال character ديالنا. غادي نكليكيو على double click على داك ال background، كندخلو لل group layer 1، كندخلو لل group ديالها، كيولي هاد ال background هادي كتولي ومعزولة على ال character. كنحيدوها حتى هي بطبيعة الحال، وكنحيدو اي حاجة حيت دخلنا ال layer، وكيولي هادشي كامل وهاد les objets اللي كتشوفوهم ما بقاوش en groupe ولاو مسيباريين على كل وحده بوحده. ولا ال design ديالنا بهاد الطريقة هادي. غادي نديرو contrôle X، نحيدو هاد ال dossier هذا، صافي ما بقيناش محتاجينو. غادي نديرو coller هنايا، يولي ال design ديالنا واجد تقريبا. كنجيو نشوفو ال design شنو فيه، كنلقاو انه فيه Meowy Christmas. نجيو نديرو copier coller، نجيو نحيدو هاد l'espace هادي، وغادي نبدلو ال font ديالنا ونشوفو شي font اللي غادي يكون مزيان وصالح لهاد ال design هذا. كيبان لي هاد ال design، هاد ال font هذا مزيان حيت كيبان بحال ديال الدراري الصغار و ناضي بالنسبة لهاد ال niche هذا، وغادي يخدم مزيان. من بعد غادي نجيو نديرو coller هنايا باش تبقى لنا كريسماس هنايا Meowy بوحدها. وعندنا les couleurs ديال هادو غادي نبدلوهم للابيض. نديرو align، كنديرو هنايا align to artboard، وغادي يولي كلشي عندنا الوسط. وباش تسهل علينا الخدمة حسن، كنديرو object، كنسيليكتيو ال texte ديالنا ونمشيو ل object ونديرو expand، تعطينا هاد ال fenêtre هادي. من بعد كيتسيليكطاو علينا هادو object و fill، وكنكليكيو على OK، تولي لنا ال texte ديالنا عبارة على objet، مبقاش. يعني les modifications، الا بغينا نديرو شي modification ولا شي حاجة، دابا صعيب علينا اننا نزيدو شي حرف ولا نقصو. طريقة نديرو واحد selection ما بين جوج ديال les objets، كنكليكيو على هاد l'objet هادي وكنكليكيو على shift وكنبقاو مكليكين عليها، وكنمشيو كنسيليكتيو l'objet الثاني، وكيولي عندنا هاد ال selection هذا نتاع جوج ديال les objets. غادي نديرو واحد ال background كحلة هنايا noir باش يبان لنا ال design كيفاش غادي يجي على background noir. غادي زدنا ال background noir، حطيناها كي كتكون لتحت ديما، وكيبان لنا واش كاين شي عيب ولا شي حاجة خاصنا نردو ليها البال. مثلا بحال هاد الحوايج اللي باقيين بويض هنايا، من الاحسن انه. نحيدوهم ولا نبدلو ليهم les couleurs باش يوليو متناسقين ويولي كلشي هو. هاد l'objet ديالنا حتى هو لوست هنايا، لوست. ال design مازال خاصو واحد شوية ديال الخدمة اللي ال texte ديالنا داخل وسط هاد الكاد. ولا هنا غنسليكتيو هاد مياوي، هاد ال texte هذا، وغادي نكليكيو على object، كنمشيو لل path ونديرو offset path. غادي نجيو غادي نزيدو واحد stroke هنايا وغادي نديرو تقريبا واحد 20 pixels. غادي نديرو هنا نخليوها round وغادي نكليكيو على OK. قبل ما نديرو deselection غادي نبدلو هاد stroke اللي زدنا، غادي نبدلو ليه ال couleur، ومن الاحسن انه يكون شي couleur ما كاينش في هاد الخدمة هادي كامله، في هاد ال design كامل اللي كاين هنايا، خاصة هادشي اللي كاين هنا في هاد ال caractère ولا في هاد ال design ولا في هاد ال texte هذا. يعني غادي نمشيو نديرو شي couleur اللي ما كاينش هنايا، وكيبان ليا ال couleur اللي صالح هو الموفي هذا، وكيولي هنايا هو هذا ال couleur mauve. وغادي تفهموا علاش درت هاد الطريقة هادي، باش انه ال texte ديالنا يولي محفور على ال cat. نديرو نفس الطريقه، نمشيو نسيليكتيو كريسماس، مشينا ل object، path، offset path، غادي نخليوها 20 حتى هي، نديرو OK. قبل ما نكليكي ولا نديرو deselect غادي نمشيو نختارو ال couleur ديالنا نتاع داك ال path اللي زدنا ولا stroke، وكيولي عندنا حتى هو بالموف. من بعد كنسيليكتيو كلشي وكنمشيو Pathfinder. الا ما عندكش في هاد البلاصة هادي، غادي تمشي ل Window وغادي تلقاها هنايا. باش تكليكي عليها غادي تخرج لك هاد ال fenêtre هادي. من بعد غتسيليكتي كلشي، غادي نشوفو واش كلشي هو هذا كاين في الوسط. قال لي هاد الكريسماس هادي واخا كتبان alignée مع ال design mathématiquement، ولكن كيبان في العين بحال ديك كريسماس زايدة عليها، زايدة للجنب. نقادوها بيدينا باش تبان بلي راه كاينه الوسط نتاع ال caractère. Voilà، غادي نسليكتيو كلشي وكنمشيو لهادي هي divide، غادي نكليكيو عليها. من بعد divide هادي كيولي اي حاجة كاينه فوق من حاجة كتقسم، يعني غادي يولي هاد ال offset path على هنايا، اي حاجة كانت هنايا كتولي مقسوم. شنو دابا الخدمة اللي غادي ندير؟ غادي نكليكيو على Y، هاد ال tool هادي، باش نسليكتيو اي حاجة عندها نفس ال couleur. كما كتشوفوا هنايا هو دا كيسليكتي اي حاجة عندها نفس ال couleur. غادي نسليكتيو حنا اي حاجة عندها هاد ال couleur هذا اللي هو الموف، غادي نكليكيو عليها، كنلقاو باللي ما كاين حتى شي couleur فيه الموف في ال caractère ديالنا ولا شي حاجه. داكشي باش خاصنا نديرو شي couleur حنا ما محتاجينوش، حيت غادي تحيد، وهنايا صعيب انك تختار ال couleur كل واحد بوحدو. داكشي باش فاش كتسيليكتا كيتسيليكتا داك نفس ال couleur اللي كاين في ال page كامله، في ال artboard كامل. هنايا كنديرو delete ولا ال backspace وكيتحيد وكيعطينا هاد الحفرات هادو اللي كاينين هنايا، كيولي عندنا ال design محفور هنايا. بعض الخطرات كنجيو كنلقاو بلي راه كاين هنايا واحد transparent ما كيبانش، واحد les objets transparents. باش يبان لكم مزيان كنكليكيو على contrôle Y وهو اللي كيبان لنا هاد ال transparent هذا. هذا راه transparent ما كيبانش عندنا في ال design. غنكليكيو عليه باش نسيليكتيو اي حاجة transparent كاينه، وغادي نديرو delete ولا backspace، وهو هذا ال design ديالنا وجد، ready to upload and ready to get money Merch by Amazon ديالك. هو هذا ال design ديالنا وجد. يلا البطل، طحن الدولار بهاد ال site web هذا الواعر بزاف اللي غادي يعاونك في ال designing، واللي عندك كل نهار 20 مرة تقدر تلقى ال design، وفيه ديزاينات احترافية، وديما تبقى تيستي اي حاجة جديدة جاتك، حيت غادي تعاونك في ال t-shirt designing ديالك وغادي تعاونك في ال POD journey ديالك. وإلا وصلتي لهاد ال partie هادي ما تنساش subscribe او comment. وقول لي اينا AI كتخدم به في التعاليق. او كما كنقولوا طحان الدولار البطل.